كم إنسان كان على وشك الانهيار بسبب كلمة جارحة، كم إنسان رجع للحياة بسبب كلمة طيبة. أحيانا كلمة منك بتغير يوم كامل، وأحيانا بتغير عمر كامل. لما تلاقي حد غلطان والناس كلها بتهاجمه، افتكر إن النصيحة رحمة. لما تلاقي حد فقير ما تكسرش بخاطره، ما تكسروش بنظرات الشفقة. لما تلاقي حد كبير في السن اديله من وقتك واحترامك. لما تلاقي طفل فرحته بسيطة شاركه الفرحة دي. ولما تلاقي إنسان حزين ما تستهونش بدمعته، ممكن تكون مكانه. جبر الخواطر مش بس مع الغريب، ده بيبدأ من البيت. مع أمك لما تكون تعبانة وتساعدها من غير ما تطلب. مع أبوك لما تكون تقدر تعوضه عن تعب السنين بكلمة تقدير. مع زوجتك أو زوجك لما يمروا بوقت صعب. مع أولادك لما يسمعوا منك كلمة حب وكلمة طيبة بدل كلمة إحباط. النبي صلى الله عليه وسلم من أعظم الناس جبرا للخواطر، وكان يواسي الحزين ويخفف عن المكروب ويعامل الناس برحمة ولين. وربنا سبحانه وتعالى يحب القلوب الرحيمة التي تزرع الأمل في النفوس بدل الألم. كم مرة كسرت خاطر حد من غير ما تقصد، وكم مرة ربنا ستر عليك رغم تقصيرك.